نايم. ناقصني. شو في؟ جعت. عم تبكي؟ إيه. فيك شيء؟ بلكي لأنه مبسوط إنه فلتوه. بلكي؟ ما بعرف، بس كون بالبيت لوحدي بخاف كثير، وبس اجي لهون بخاف أكثر. طيب ليش عم تبكي؟ شو بعرفني؟ بلكي لأنه البكي ما حقه مصاري عم يستفيد منه ببلاش، بلكي لأنه مرات كثير بشوفك عريس عم تنزل دمعتي، بلكي لأنه مغروب فيك وأنا مش عارف. انت لا. بلا، وعبالي جيب أولاد منك. شو قلت؟ ما قلت شيء، عم بمزح. شو صار لك؟ ما بعرف، في سوسي عم تنخر براسي مضايقتني كثير. أقول لك لأني جوعان كثير. طيب انطرني هون، اقعد. رح شوف شو في يجيب لك. ايه. يلا. ايه.